فروق لغوية. الفرق بين أو وأم. أزيد عندك أو عمرو؟ في هذا السؤال لا تعلم كون أحدهما عنده، فأنت تسأل عنه، يعني هي لا تعلم إن كان أي منهما موجود عنده أو لا. ليس عندي أي منهما. أهلا عمرو، مرحبا. أهلا بك. أزيد عندك أم عمرو؟ عندي عمرو. في هذا السؤال هي تعلم أن أحدهما عنده، إلا أنها لا تعلم من بعينه، لهذا فهي تطالب بالتعيين. هل هو زيد أم عمرو؟